صباح الخير عليكم، واش راكم؟ راكم ملاح؟ راني مليحة الحمد لله يا ربي. راهي 11 تاع الصباح، انا حين نقضي، بعثوني نقضي، هاي في ال chariot تاعي رايحة نقضي شوية عفايس خاصين. voilà هذا مكان Günaydın. Beni alışverişe göndermişler Çarez ve anne. Pardon. Birkaç eksikler var. Onları alacağım. ناكلو les frites les abats، ماما طيبتنا les abats مع عطيني les sauces، مع sauce algérienne samouraï، جبناهم من الجزائر هادو. جبنا اريجان يلعب شوية في ال parc. Aferin. Alors شوفوا، جينا في un parc قدام الدار برك، هذا c'est à 5 minutes de la maison. عجبني بزاف الشكل ديالو، شوفوا c'est une petite voiture. Tamam, şimdi çekerim seni. Yavaş Alican, hayır yapma. شوفوا الاشكال تاع الاخر، ال parc كيفاش جاي، فيه وين تقعدوا الهيكا. Viens viens بابا. شوفوا هادوما c'est des machines تاع sport. Yavaş، c'est des machines تاع sport. هامليك عندكم la gomme وين ديروا ال footing ديالكم، تجوا تجروا من بعد تكملوا تجوا هنايا في les machines، خير من salle de sport او ما ديروا شغل sport تاعكم في الهواء مع l'oxygène et tout. Voilà، شوفوا كاين كامل les machines. دوك نقرب قلت لكم، هنايا عندكم la gomme وين تجروا. شوفوا الهواء، الله الله. داير كاين plein de femmes يجروا. هنا عندكم فواره، par exemple عييتي من sport تاعك et tout، تقعدي، شوفوا تقعدي مقابله الفواره، الله الله، النقا ما عندي ما نقول لكم. شوفوا الكراسة كاع هادو من الهيكا كاع كراسة، و vraiment كبير ال parc. لقيت ما دوري ديري footing ديالك، وعندكم قلت لكم les machines تاع sport. Voilà كيما كاين بنات راهم يديروا، غير هي كاميرا تاني راهي دير. دوك نوري لكم هاملك. Voilà قلت لكم كاين كاع انواع تاع الماشينات. هاملك. Böylesi olabilir ama. Ne? Voilà كاين هادو قاعدين فيها. Voilà هاوليك هنايا parc، زعما la maman تجي دير، la maman elle fait son sport tranquille هكا، و le bébé يلعب، l'enfant يلعب à l'aise وحدو، sécurité، ما كان والو، مغلوق، ما كاش كاع وين يروح. Franchement j'aime beaucoup. علي جا البخلوط ما حبش يخرج لنا منها. علي جا اليوم ما يدخلش للدار. علي جان، قولوا لي في les commentaires لا تحبوا الحوانت تاع la vaisselle ولا لا. لا انا j'adore، je préfère la vaisselle ولا الحوايج. شوفوا تاع le petit-déj تاعهم، شوفوا بزاف شابين، بزاف شابين ماما. شوفوا الطباصه يهبلوا، oh là là تاع ال dessert بزاف هايلين. باتوش non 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 non، touche pas، touche pas، touche pas، برك هذيك. Yavaş yavaş. منا table تاع هذا. شوفوا هادو ما يجعبوا تاع الدواره. تفضلوا. شكرا. هاد les sandwichs kokoreç يعيطولو. وهنايا عندكم بقلاوه، هالقطاطس، درت لكم كامل les recettes تاعهم. Voilà قطايف، moi j'adore قطايف. كاين هيك بقلاوه باردة. ديما supérette نقضو. شوفوا الخضرة، الله الله، مصطفى بالطبع maïs وكاين نقيقيه، كاين côté cosmétique. هناك tout ce qui est genre surgelé كاع les frites كاع، هنا كاع c'est des frites. وهنايا كامل oh j'aime beaucoup. هنايا كاع c'est les fruits rouges، les framboises، les cerises، كاين كلش. Yaban mersin، oh j'adore. بور، ماعز، مسات، تمر مرحي، تمر normal. Alors شوفوا هذا الاخر، la purée تاع الكابويا. Y a tout, y a tout, y a tout, y a tout. الله يبارك، كلش موجود. Les tomates cerises كاع انواعها. هنايا tout ce qui est viande، قاعد كاع اللحوم اللي كاينه. كلش مصدف بالطبع، كلش نقي، c'est vraiment. هنايا les fromages، اه لا لا، les fromages اللي نحبهم هام ليك. شوفوا عندكم هذا الفرماج، هذا الفرماج، هذا الفرماج، كاع هاد الفرماج بنان بزاف، انا نحبهم بزاف. دوك نشري. عندكم tout ce qui est زيتون، وهنايا كاع ال yaourt et tout. شوفوا la supérette، elle est super propre. وهنا عندكم ثاني ال rayon ثاني تاع les fromages واحد اخرين. هنا c'est mélange de fromage. هنايا ثاني tulum peynir والحشيش et tout. هنايا عندكم La Vache qui rit، qui rit، هادو نعرفوهم كامل. فات y a plein de trucs. غنشيلو ايجان سويت برجر، هادو درت لكم déjà la recette تاعهم. سويت برجر بزاف هايلين، ايجان يموت عليهم، حنشريهم له. داروا même nouveauté سويت برجر twist، j'aime bien، je vais tester. بزاف هايلين هادو. شوفوا هادو c'est des gâteaux préparés تباعو. شوفوا هادو ما كامل. شوفوا هذا gâteau roulé، هادو les cheesecakes ما تحقيش كاع طيبي هنا كاع. هادي tarte. شوفوا هنايا des macarons، بقلاوه بارده، كلش واجد. سمحولي، بقلاوه normale، الحميصه، كلش واجد. شغل les supérettes تاعهم je jure كينحو على الخاطر، tellement كبار، genre espace بزاف كبير. شوفوا كاين كلش، كي تجي تقضي décompresser. راكي ديري في le sachet. ماما نحطو في la poussette، ما باش شحال نرفدو. وراه le chariot هذاك الاخر. ايدي يا جدك. ناكلو je sais pas واش رايحين ناكلو، كيما في التصاور كيما في الاخر، sais pas. شوفوا ال menu، tablette tablette عوده هكا القائمه. مامي جات منين ندخل جاهل. Salé. Salé. Sucré salé، حار حار en même temps sucré salé. وجبات الدجاج، je sais pas واش ناكل وجبات الدجاج pense. ديري وحده اخرى. عندك وجبات اللحوم، عندك هذا ستيك، كاين كلش، ما فهمتش. بين اللي فيه الجبن. شكرا شكرا. واو. شوفوا داخل le resto كاين un parc. شوفوا هاوليك ال restaurant هنايا، تطلعوا لهنا، هاوليك دروج، من دروج يبان. هاوليك كاين parc و les enfants باش هكا la maman تاكل tranquille. انا فقت له retard malheureusement. Oui ماما فقت له en retard malheureusement، mais طلعتو يلعب شويه. Voilà. Alors je voulais vous montrer les toilettes تاني اليوم، parce que j'ai remarqué كاين بزاف اللي يحبوا يقرعجوا. شو la déco هادي les toilettes تاع le resto. Je trouve que le resto est magnifique. شوفوا عندهم même des salles VIP. كاين بزاف les restos هنا en Turquie عندهم des salles VIP، genre تحبي tu t'attables، genre dîner romantique مع راجلك ولا réunion ولا وجا منو il est énorme. هنا الكنافه. عرفت نعاود نطلع عند اليجان.